المغرب راهو فوق الاراضي تاعه والبوليزاريو راهي تدينا دراهمنا. شكون اللي راهو مقموع معفس عليه؟ هو الشعب الجزائري. سما دوكا راني مع الجزائر، بوليزاريو راهي فوق الاراضي الجزائريه، صح مدايرين ترقيم السيارات تاعهم، عندهم الرئيس تاعهم، عندهم الجيش تاعهم، سما عندهم جمهورية فوق الجزائر. سما دوكا نكون مع المغرب ولا بوليزاريو ولا نكون مع الجزائر؟ انا مع الجزائر خويا العزيز. تضامنا. القضية هذه ماهيش قريبه للمغرب لا من قريب ولا من بعيد. المغرب راهو يدي الخيرات تاع الصحراء تاعه فوق الصحراء تاعه. فهمتك يا اختي، كلامك على صواب، كل الكلام اللي قلتيه صحيح. نعتذر منك لان فهمتك في الاول ما فهمتكش مليح، ولكن الان فهمت كلامك على صواب، بانه المغرب لما يحب يروح للصحراء نتاعو.